نقول بسم الله الرحمن الرحيم. في عندنا اليوم بيت اخونا ابو محمد، في عنده مكيف 2 طن اوكي من نوع جنرال الكتريك. اورايت المكيف هذا تشوفون من الغرفه يبين هذا هو اوكي. ففي عندي صيانه اوكي، فقال لي ما دام عندي بدايه الصيانه ابغيك تبطل لي المكيف وتنظف لي السبلت يونت اوكي، لان كملت وايد اكثر من 7 سنين تقريبا على ما اعتقد اوكي. ويعني قال لي خلاص نظفها اوكي، على اساس ما نواجه فيها مشاكل مستقبليه. قلنا اوكي جايين نبطل ونشوف ونقول نكست. بطلنا المكيف، بطلنا بيباته اوكي، ونقول نصير على اليونت اللي داخل. تلاحظون البيبات بطلت كلهم اوكي، وبطلنا الوايرات، بطلنا البيضات كلهم كاملات اوكي. بطلنا من هني، بطلنا الواير، بطلنا الدرينج اوكي، وخلينا البيضات لوز. الحين من داخل ما نصير ما نبطل اليونت اللي داخل ما نطلعها برا. نقول نكست. فتحنا المكيف طلعناه على قولة واحد من الشباب شاخ اوكي. دائما يعبونا ذيل الله يخصهم، بس ما عليه. على كل فتحنا المكيف موديه الحين منضبطه اوكي، ومنظفه بس في وايد وسخ ما توقعت شيء، بس على كل كان تبطيل ايزي والامور طيبه. ونقول نكست. نشوفكم في الورشه. جبنا المكيف هني الحين طبعا ببطله اوكي، وبنشوف شو اللي في بطنه. بس انا اول ما شليته خيسني زين، وايد في غبار وجبس، لان صح انه كانوا ملبسينه والغرفه يشتغلون فيها، لكن ما في شيء اسمه اقدر امسك الغبار، فلذلك متحوب غبار زين. فالحين طبعا انا ببطل اوكي، بنشوفه بعد ما نبطله قطعه قطعه ونقول نكست.
was born to be free. I was born to be free. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا شكل الفابريتر، اوكي. ولاحظوا هاي المنطقة الأمامية، شوفوا الدامجز اللي مسوينه، وفي منهم مش دامج، في منهم لا متآكل، الفابريتر متآكل، اوكي، مثل هاي المنطقة، اوكي، مثل هاي المنطقة، اورايت. هذه نتيجة ان في احد غسله قبل، اورايت، ورش بكيميكال وما اعطاه كفاية من الماي، اوكي، فالاسد هذا بدأ يخرب الفابريتر. طبعا الحين بعد الغسيل يعني احنا وصلنا لهاي المرحلة، خلاص ما نقدر نسوي شيء يعني في الفابريتر غير ان نغسله. طبعا انا حطيت له كيميكال، بس بعد ما حطيت له كيميكال غسلته صح، يعني اعطيته كمية كافية من الماي. فهذا شكله من الامام. المنطقة اللي ما يقدرون يوصلون لها هذه، اوكي، المنطقة هذه، رايت. فهي دائما الفابريتر وقت الغسيل الفنيين يغسلون المنطقة هذه، ما يقدرون يوصلون هاي المنطقة، لأن هني في كفر خلاص. أنت بس ممكن تحط ماي بسيط هني، بس ما تقدر تيجي وتعمل مثلا جود فلاشنج لهاي المنطقة، زايد ناهيك عن المنطقة هذه اللي هي الداخلية، أوكي، اللي أنت مستحيل توصل له، أورايت. فطبعا أنا غسلته وهو نظف، بس تلاحظون كيف متقطع الفابريتر، أوكي، نتيجة استخدام الأسد، alright، بطريقة خاطئة، alright. وهذا يأثر طبعا على الفابريتر، لكن خلاص يعني احنا في ليفل يعني ما نقدر نسوي اي شيء. طبعا كان في رصد كبير هني، اوكي، ضربت برايمر، alright. الحين طبعا بركب الكفر لهني، alright. بحاول اضبط قد ما اقدر اضبط من هاي المنطقة باستخدام هذا النوع من البرش، alright، اللي هو يعني زي هالشكل، اوكي. طبعا بايد وحده انا حاليا، اوكي، بس المهم يعني بحاول اضبط المنطقه لان يعني دمج كبير. يعني هو طبعا لما تسوي بهاي الطريقه يعني يفتح الفابريتر، اوكي، فانا بحاول اني افتحه قد ما اقدر، alright. يعني في اماكن، alright. طبعا بايد وحده ما اقدر اسوي شيء على كل الحين بحاول اني اضبط يعني هاي المنطقه لما تقطع الفابريتر. هني هذا الفابريتر متقطع خلاص، ما اوكي. هاي مشكلة الفنيين اللي ما عندهم خبرة في استخدام حتى الكيميكال. يستخدم لك الكيميكال بدون ما يقلل لأن يستخدم الكيميكال بدون ما يقلل من قوته، لأن الكيميكال عبارة عن أسد، في أسد. إذا الأسد هذا ينزل على السيراميك يبتدي يخترب، يفور أمامك يعني، فما بالك لما يجي على ألمنيوم فنز، ألمنيوم مثل هذه. فشوف أنا مقهور على هذه، لكن ما عندنا حل يعني. خلاص على كل نكمل ونقول نكست. شوفوا هذا كيف يتقطع الفابريتر، اوكي. يعني كم جيت احاول اصلحه، اوكي، يعني الفنس يتقطع، تلاحظونه، alright. وهذا طبعا شيء سيء،
لكن خلاص يعني احنا وصلنا هاي المرحله، ما في امل للتضبيط يعني. ف طبعا ممكن نستخدم هذا النوع من المشط في different sizes. اوكي بس ما عليه نشوف. alright. طبعا هذا تبند بطريقه يعني خلاص. فما ادري هذا لان يعني الحبايب الفنيين اللي ينصلحون يعني ما عندهم خبره، ما عندهم فكره، ما عندهم يعني ما في يعني شو بتقول. اوكي خلاص ما في حل لهالموضوع. لكن هذا متقطع يعني. اوكي فاحنا بنخليه على وضعه يعني ما في. انا كل اللي قدرت اسويه اني غسلته صح، ووقت الغسيل كان يطلع زي الفوم، وهذا دليل على ان الكيميكال اللي كان مرشوش هني ما جاء يعني ماي بطريقه نظيفه. اوكي ف يعني تم الكيميكال هني وبدا يتقطع، طبعا بدا يحلى وبدا يتقطع وما شابه هاي الامور. فالمهم قدرت يعني اسعفه، بس يعني خلاص damage is damage always. we are in point nowhere back. اكمل ونقول نكست. زي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الحين طبعا مثل ما تشوفون البلور كيف نظيف، تشوفون قاعدة المكيف كيف نظيفة. اوكي ببتدي الحين اركب ونقول يلا بسم الله. جميل جدا. طبعا السوينجز هذه والسوينج اللي داخل alright ما كانوا يشتغلن وكان في واحد لوز، فصرنا اشترينا موتورز. اوكي الموتورز هذا كلهم ديد alright، فجبنا له موتورز جديده. هذا الموتور جديد، هذا جديد، هذا ديد. فطبعا واحد يركب هني اوكي وواحد يركب في المطبات alright. بركبهم وما نشوف نقول نكست. اوكي اخيرا ثبتنا كل شيء. ركبنا الموتور لهناك، ركبنا الموتور لهني مال السوينجز، مال السوينج الثاني. اوكي رصيناه. والله ما ادري كل شيء مكسر فيه. هذا مكسر، هذا مكسور، هذا مكسور، هني مثل هذا شوفوا مثل هذا، هني مكسور. زين يعني ما ادري شو حالته. يجيبون هنود هذيلا مال كسر مله ويخلونهم يشتغلون اوكي، وفي النهايه يكسرون لك المكيف كله كامل. طبعا خلصت ركبت السوينجز ماله، الفلاب هذا ركبته. شوفوا هذا شو طير. زين
ما ادري يعني هاي الهنود لما يشتغلون ما ادري شو سالفتهم، بس على كل لازم ابتدي الحين اقحشه لانه هو خلاص شيء نظف، ولكن الخرابيط ها القرف زين تكسير. هذا طبعا هذا مكسور، اوكي، ناهيك عن البراكتس مكسوره. طبعا نظفته بكحول، اوكي، في النهايه اصبح نظيف. اورايت، فالمهم جميل جدا. اوكي، ركبنا البراكت ماله، ثبتناه، تاكدنا من الليفل ماله اوكي. الحين بنركب المكيف، بنطلع بيباته مني. المكيف اكو تشوفونه، this is the AC. اورايت، بنقول نيكست. جميل، ركبنا المكيف. اورايت، والحين بنصير ونوصل بيباته. هذا هني تشوفونه، اوكي. فما وصل بيباته، ما وصل وايراته ودنيا وهذا، اوكي، ونقول نكست. طبعا البيبات هم شو سووا الحين؟ المكيف بهاي الطريقه، المصنع يعني المكيف جاي نكسيده، المصنع حاط لك البيبات هوريزونتالي، اوكي، افقي مع المكيف، على اساس انك انت تحفر وتدخل بيبات ثاني وتجيبهم بهاي الطريقه وتسوي الجوين في المكيف. فهم شو مسوين؟ هم المكيف الحين شي، اوكي، عووا البيبات طلعوهم هالشكل، سووا الحفره هني، طلعوا البيبات. الحين تعال عوي. طبعا اذا عويت هذا وايد خطر الحين، اوكي، فلازم ليش؟ لان ممكن عادي ينعوي البايب عندك هني ويستوي له شو؟ يستوي له كلوت او يستوي له خلاص الديد يعني يسكر. فلازم تستخدم هذا النوع من البايبنج، اوكي، اللي هو يدخل داخل بيب. اورايت، شوف ندخله داخل بيب وبعدين نعوي البيب، اوكي. ولازم بعد تكون حذر في انك تعوي البيب على اساس ما يصير له بند ويصير له بلوك. فالمهم بنشوف ونقول نكست. جميل جدا، شفتوا قويت البيبات اورايت بدون ما يختربن، في اني دخلت هذا النوع من البروتكتور، اوكي، ما يخلي البيب يصير له بند كامل. ودخلت فيه هذا بعد واحد ثاني ستيل، البلاستيك شوي اللي عوزني، فركبت هذا الستيل. الحين خلاص ببتدي اركب هذيله بيبات ونقول نكست. جميل، خلصنا، عوينا البيب، شديناه، بهذلنا ويا القطعات يدي، شوفونه سبت لي دار، ما في مكان الواحد يحط ايده. المهم سوينا له، ضربنا فوم، اوكي، سوينا بروبر ايسوليشن. اورايت، الحين طبعا بركب الواير. اورايت، ببتدي اسوي فاكيوم. اورايت، نقول نكست. جميل جدا، ركبنا الفاكيوم ماشين، ركبت المانيفول جيج، وصلت النيبلز، تلاحظونه. اورايت، قاعد اعمل فاكيوم من الليكويد لاين والسكشن لاين، اوكي. اخليها مده 20 دقيقه لان البايب فيري شورت، زين، حتى ممكن توصل لل 500 مايكرون، اوكي. بس يعني ما ادري، هذه شوي قديمه، ما ادري بتوصل 500 مايكرون ولا ما بتوصل. بس المهم انا ما كد يعني توفقت في ال 500 مايكرون، ولكن على كل 1200 1300 900 1000 زين، 1000 مايكرون زين، اتس فاين. فحاليا قاعد اسوي فاكيوم. اورايت، خلصنا، رتبنا البيبات، اوكي، ونقول جيف ثم. بعدين ان شاء الله بفتح الغاز بخليه يسير ونشغله ونشوف ونرد لكم نكست. جميل جدا، خلاص اشتغل المكيف والغاز. طبعا لا زدته ولا نقصته، 60 بي اس اي، ما في داعي تشيك السوبر هيت والسب كول، لانه واضح انه خلاص بدا يصير له سويتنج وبدا يكون كولد. نقول جيف ثم.